اهلا بيكم. معاكم دكتور مينا نادر. النهارده هنتكلم على روشته سريعه لعلاج اسباب الشخير اثناء النوم اللي بيزعج ناس كتير ما بتعرفش تنام بسببه. اول حاجه هعرض لكم الاسباب اللي لو قدرنا نتجنبها هيكون سهل جدا ان احنا نتجنب الشخير اثناء النوم. اول سبب بيكون السمنه، وده بسبب زياده حجم الرقبه وضيق المجاري التنفسيه العليا بدءا من رجوع الفك السفلي واللسان الى الخلف حتى اعلى الحنجره. التقدم في العمر، التدخين، شرب الكحوليات، زيادة ضغط الدم، الإصابة بمرض السكر، حساسية الأنف اللي بتسبب تمدد في الأغشية الداخلية للأنف وبالتالي بتسبب ضيق في مجرى الهواء وتؤدي إلى الشخير، والوراثة. وهنا بننصح باستخدام بخاخ سنور نو مور أو بخاخ سنور إنز، بخة في كل فتحة في الأنف قبل النوم بساعة. والاثنين بيحتوي على خلاصة النعناع ومادة البوليساكرايد ومادة الكلوروهيكسيدين، ودي كلها مواد مطهرة بتمنع جفاف الأنف والحنجرة أثناء النوم فبتمنع الشخير. بكده أكون وصلت لنهاية الفيديو. طبعا هذه الفيديوهات لا تغني عن دور الطبيب الصيدلي، ولو الفيديوهات عجبتكم ما تنسوش تعملوا لايك وكومنت وشير وسبسكرايب علشان الفيديوهات تظهر لكم على طول، وعشان تساعدونا ان احنا ننشر الثقافة الطبية في مصر والوطن العربي كله. سلام.